ربي يبارك، ربي يبارك. ان شاء الله والله ما نخليكم، ما على باليش، ما نعرفش ناس اضرار، نطبطب لهم واحد بواحد وجميع واحد. سقسيتو على نور الدين يقول لك انسان يستاهل وانسان مولا خير وانسان محتاج. الحمد لله. donc ما على باليش كيفاش راح ندير، بصح والله ما نخليكم. عماد روح. هكذا فرحان ولا ماشي فرحان؟ ها؟ فرحان ولا ماشي فرحان؟ فرحان. شحال، شوية هكا ولا بزاف؟ بزاف. عمو نعيم اللي كنت تشوفه في التلفزيون يبني الديار، ها؟ دوك يلم كامل الناس اضرار المحسنين والمحبين للخير باش نتعاونوا في الخير. طاطا مريم راهي هنا، هي اللي دير لكم كامل هذاك الديكور الشباب والالوان الشابة هذيك. عمو الزبير وانا دير له bye bye هكذا وليدي، عطية له ضحكه شابه لعمو الزبير.